السلام عليكم زباين تاعنا ومتتبعين صفحة بوتيك منير. كيما عودتكم راني دخلت لكم الحجاب تاع التستيفا، بزاف شباب ما شاء الله. les tailles فيه من 38 حتى 46 normalement. دقيقة برك، les tailles فيه من حتى 50، فيه حتى 50، من 38 ل 50. هاوليك عندنا deux modèles، عندنا هذا اللي يجي gonflé في اليدين ومستف، وكاين هذا style حجاب نوميديا. هاوليك هذا شابه بزاف، prix solde كالعادة. tissu براده الشابة كاع، ماشي البراده الخفيفة، حاجة شابه، tissu داك ثقيل، السومه بزاف شابه. Les couleurs راه ما نقدرش نقول لكم les couleurs، راه كاين بالك واحد 20 لون. هاليك الالوان راه كاين بالك واحد 20 لون. هاوليك partagez la vidéo، هذا la vidéo ان شاء الله ثاني كان ندير فيه مسابقة وحده تربح معنا، تسمى ثلاثة يربحوا معنا هذه السمانه، ما تراطوش l'occasion. هاوليك les couleurs، هاوليك les couleurs، اللهم زد وبارك. راه كاينه منه la quantité ما شاء الله، وراح يكون كاين les modèles واحد اخرين. وموديل الزوج راه ثاني فيه quantité كبيرة ما شاء الله. les couleurs يعني ما عندي ما نوريكم، les couleurs كامل شابين، les tailles كاين. هاوليك شوفوا la finition، خدمة بزاف بزاف شباب. خياتي هذا درنا له الحجاب 180,000، 180,000 فقط. الموديل هذا درنا له 180,000، deux modèles هذوما 180,000. خياتي ما نطولش عليكم، مرحبا بالجميع، partagez la vidéo معنا، راه كاين quantité ان شاء الله كامل تلبسو كامل تستفادوا. هذا ال motif حاجة شابه بزاف top، même la finition خدمة تاعو، ارواحوا شوفوا بعينيكم بزاف شباب. سوما راني تهليت فيكم كالعادة، les prix تاعنا معروفين. حاجة واحدة اخرى ثاني الملايه تاع 250 راهي كاينه ثاني ب la quantité، اللهم زد وبارك. عندنا deux modèles وريتها لكم قبيل، كاين الموديل هذا وكاين الموديل هذا قلمونه، هذا راهم 250 mille، les tailles من 38 حتى ل 52. مرحبا بالجميع، partagez la vidéo. كاين ثلاثة يفوزوا معنا نهار الاربعاء ان شاء الله. يحبوا يدوا حجاب حجاب حدود الجبة اللي وريتها لكم. مرحبا بالجميع، l'essentiel وتهلاو في روحتكم وتشرفونا بالحضور تاعكم، والسلام.